همتك واحي بلدك البيت. صلاة الاستسقاء سنة نبوية، فالنبي صلى الله عليه وسلم كان كلما قل المطر إلا ودع المسلمين لهذه الصلاة، وهي مناسبة لطلب التوبة وللاستغفار، وهي دعوة للإكثار من الصدقة وترك التشاحن والتزام خصال التواضع والصدق في الأقوال والأفعال. هذه الخصال هي التي بها يستجاب الدعاء وينعم الله تعالى على عباده بالمطر والخير، فينقلب الجفاف إلى أمطار ونعم. بعد الصلاة يقلب الناس أرديتهم، وفي ذلك تفاؤل بأن الله تعالى أجاب الدعاء، وأنه سبحانه وتعالى سيقلب الحال من الشدة إلى الرخاء. بقلوب خاشعة خرج المغاربة متضرعين آملين في رحمة الله. وصلاة الاستسقاء كما رأينا وكما نعلم من دين الله عز وجل أنها صلاة خشوع وصلاة تدبر وصلاة دعاء وصلاة تضرع وصلاة بكاء على الله سبحانه وتعالى وصلاة استغفار وصلاة توبة، لأن الأمور تتعلق بالتوبة. مولانا نسعى ليلك وكذا واقفين لا يرحمنا سواك يا أرحم الراحمين. في كل خروج لصلاة الاستسقاء يستحب إخراج الأطفال، فببراءتهم يكونون أقرب للإجابة، ويكثر الدعاء اللهم أغثنا، ويكثر التضرع إلى الباري بأن يرحم الأرض والعباد. في كل الدعوات تصفو النفوس وتتطهر من كل الخصومات، وتستحضر القوة الربانية القادرة على كل شيء. الله أكبر. خرجنا اليوم لهذا المصلى سلبية لنداء أمير المؤمنين، نتشفع إلى الله سبحانه وتعالى بحق نبيه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وببركة عمله الصالح، وببركة أعمال الصالحين في هذه البلاد، وببركة كل من له جاه عند الله، أن يرفع عنا كابوس الجفاف، وأن ينزل علينا رحمة الماء، وأن يعطينا منه ما ينفعنا ولا يضرنا. عودنا ربنا في هذا البلد أننا كلما خرجنا إليه وكلما التجأنا إليه وكلما طلبناه وكلما رغبناه يستجيب لنا. إن الله غفور رحيم. الإنسان ضعيف بطبعه، والخيرون بالتقوى وبالعمل الصالح. إن صلاة الاستسقاء سنة فاعلها يثاب ولا يعاقب تاركها، غير أن المطر يعني جموع الناس سواء توفر لديهم الماء أو لم يتوفر. قبل الصلاة يبادر الناس إلى الاستغفار من المعاصي والإقلاع عن الذنوب والندم عليها والعزم على عدم العودة إليها. الناس من طنجة إلى القويرة استجابوا لنداء جلالة الملك محمد السادس حفظه الله أمير المؤمنين وسليل الدوحة النبوية الشريفة. كل القلوب متطلعة إلى السماء وإلى رحمة الباري تعالى كي يسقي البلاد والعباد. كل القلوب تتجه في هذه الأوقات العصيبة إلى الإكثار من الصدقة وإصلاح ذات البين بين الناس. المغاربة كلهم من طنجة إلى القويرة صلوا صلاة الاستسقاء وتفاءلوا خيرا بأن الله تعالى سيحسن